يا هلا ومية هلا شباب، شلونكم؟ ان شاء الله بخير. وياكم سيف الاسدي من قناة IQ Games. اليوم رجعت لكم بمقطع جديد من Clash of Clans، مسح town 8 بال Valkyrie. Valkyrie يعني مستواها 1، تمسح بيت 8 max، يعني فشي اشرد. والله بالتحديث الجديد سواها الا طحين ال Valkyrie، حمستهم حمس. اي طبعا شباب، هسه نشوف اسمه الهجمتين. هاي هجمتين من حسابي الثالث، وهذا ال clan مالتي مال اسود الرافدين. اذا تحبون تشرفونه اهلا وسهلا بيكم. ال clan مستوى 6 وراح يصير 7، خوش clan ودعم كليته max. وطبعا انا ما اعتذر على الانقطاع، صار لي 8 ايام او 9 ايام يعني ما منزل مقطع. صارت عندي ظروف، مريض وامتحانات، ليس منشغل، بس قلت صار لي هواي منزل مقطع، خل انزل اللي يزعلون علي المتابعين. نزلت لكم هذا المقطع واعذروني على الانقطاع. واشتريت فيفا 16، اذا تحبون انزل لكم مقاطع عن فيفا 16 كتبوا لي بالتعليقات حتى انزل لكم مقاطع عن فيفا 16، يعني بال Play 4 مو بالموبايل. نزلتها وسويت فريق، اذا تحبون اسوي فرق وتشكيلات وتحديات والعب اسمه FIFA Ultimate Team Draft عادي، بس كتبوا لي بالتعليقات ونزل لكم مقطع تدللون. ايش تحبون انزل لكم على اسمه شروحات العاب جديدة للاندرويد، بس كتبوا لي بالتعليقات وانزل لكم مقطع. وشفتوا الخصم راح انسحق صار يلق. هسه الهجمة الثانية هم نفس الجيش نفس الاستراتيجية. طبعا هسه تشوفون يعني مو max تقريبا قاعدتين، بس جربتها قبل على قاعدات max وصارت نجحت، يعني قاعدات 8 max كليتها، حتى السياج الدفاعات القنابل كل شي max، وهم بنفس الجيش ال Valkyrie اسمه level 1. فانصحكم نصيحة، طوروا ال Valkyrie، ترى حتى تفيد ب town 10. town 10 اسمه بسهولة تجيبون عليه 2 بسهولة بال Valkyrie. طبعا اذا ال Valkyrie مالتكم 5 وتهجمون على town 10 يصير يلق. أنا بالقاعدة مالتي الأولى ال Valkyrie مالتي 2 هجمت على town 9 مساحته، يعني ما أقول لكم town 9 max، يعني تقريبا max 70% زين يعني، بس استراتيجية فشي يشرد. أنا هاجم تقريبا كل اسمه استراتيجيات، Go Hog و Go Lava ولافا منطاد و حجري وبيكي وقوي وكل شي هاجم، بس هاي فشي. جربوها وقولوا لي شنو رايكم. اذا تحبون اسوي لكم اي شي.